السلام عليكم ناس عين طايه، السلام عليكم، صحة فطوركم، صحة رمضانكم. واش نقول لكم، اتهلاو لنا في خويا يوسف بزاف بزاف. ماشي un ami et un élève de يوسف، حفظه الله وربي ان شاء الله ينصره في حياته. انا روحاني حقا. حبس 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 هذاك الهاشمي، يا الهاشمي اللي حالف عليك يا كي نحكمك كي ندير لك طيور جزائر هذاك، معليش خليها. المفيد صحة رمضانكم يا خويا، تصوموا بالصحة والهنا وصحة عيدكم مور العيد ان شاء الله، صحة عيدكم. واش نقول لكم، على ربي دعاونا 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 en direct à la tour Eiffel. راكم تشوفوا الدنيا زاهية، ها انا قاعدين مع عمي يوسف هنايا انا ما نكونش في البلاد نهار العيد، ما نكونش، انا نحبط مول العيد، تسمى مول العيد نجي لعين طايه هراوة، عندي عمي تما، ونجي عند خويا يوسف. بالك طيور الجزائر الهاشمي، انا عارف عليك. ها bisous.